اليوم كاينه دوره عادية ديال اكتوبر ديال المجلس البلدي، مجموعة من النقط اللي كاينه هو الميزانية، ولكن هذه النقط تم ارجاؤها لانه مازال ما اكتملتش العناصر ديال الميزانية مناقشتها، وتم التصويت انه هذه النقط ترجع حتى الاخر حتى جلسه اخرى. واليوم كاين مجموعة من النقط اللي كاينه تقريبا شي 15 نقطة في جدول الاعمال مع ديال المالية، فيها مجموعة من اتفاقيات الشراكة، فيها مجموعة من النقط ديال اللي كتهم الشأن المحلي بالمدينة. كانت الجلسة عادية وسيتم في جلسه لاحقة ان شاء الله استكمال دورة اكتوبر غادي تكتمل فيها الميزانية 2013.